لا تفيقني، ها تصبح على خير. انا بدي انام، ما تزعجني طاول، ما تزعجني، بدي انام. ليه قوم نروح عند الخطيبة، قوم حاجتك بقى. اوهو، شو تزعجني انت؟ بدي انام. لك قوم بقى خلصني، اخذنا موعد، ايش اسوي معه هان؟ قوم ولك جردون. لا تقول جردون، لا تقول مردونة، انا زعلان منها، زعلان، ما بحبها ما بحبها، خلاص. لك ما بصير. لا تقول لي ما بصير، انا ما بدي احكي معه، بدي انام. اها قوم ولك خلصني، بيس طعمك نروح لعندها، مسويت لك قطايف. قطايف؟ ايش شو بلبلة بجوز؟ لبه وجوز. قوم قوم خلصني. قوم يلا يا خلصني، البس طعمك وامشي خلصني. اي والله بفكر بالموضوع لسه اذا في شيء. إيه قوم، يا عليك يا عليك صاير طشم. مزبوط. قوم يلا. ايه. ها؟ هلا بدي اجي اكلك. عم يا ملح.